فاتحة live، بتفهمي كلامي ولا قاعدة دلوكه؟ قاعد افهم كلامك اكيد طبعا. يعني ما دلوكه. دلوكة ايش علي براي في وزة ده يكون دلوكة يا قلبي. ابدا انا ما دلوكة. الحين احسي قبل، احسي ما قاعدة اتكلمي سوداني full، مالك قلت تسوي انا علينا كده. نتكلم، انا اي فعلا نتكلم عربي full، فهمت؟ غلط. لا، من وين في السودان؟ حق من وين؟ حق من خرطوم؟ إيه انا مواليد نيالا، حي البحير. تعرف بحير؟ بعرف نيالا، بحير ما بعرف. اي نيالا. طيب انا من بنات نيالا. ما عندك رجعه جاي السودان؟ جاية لكن إلا تشوفوا لي عريس، لكن إلا العريس يجلس لي موجود في والله، كثرة عرسان. بس اهم حاجة بتسكني معاك في فرنسا؟ أكيد طبعا، ده ما قلبي لكن بخليه وين؟ بتدي بيت وبتدي عربية؟ أي أنت قايل أنا جلابية للدرجة ده لما ندي بيت وعربات علي. ترى المسكينة جاية في الغربة تعبانة يا راجل. عندك بيت عندك عربية، العريس موجود. ما في بيت ما في عربية، والله تقعدي single بس. يا أخي أقول لك حاجة، أنا عريس اللي بيجيني ذاته ما داير منه مهر ولا أي شيء، لكن لا بدي بيت لا بدي عربية. لا لا ما في. ليه أصلا أنتوا غاليين للدرجة ده؟ يعني فيكم شنو؟ زي ما انت البنات السمحات، البنات المقرشات تتمنن. Oh my goodness. بتتمنن. ها؟ بتتمنن دايران مهر كده ودرش لك، حتى انا نتمنى اي واحدة بايره، انت حسي ما بايره باعتبارك تفتش العريس درس ستره. أنا بايرة؟ جمال ده كله يكون بايرة كيف يا علي؟ أنا بس قصتي ما أقدر أدخل واحد يا عصام، أنا عشان قايل أحسن ليك. يدمرني. أنا ما بايرة على فكرة، أنا جايني إرسان كمية كل يوم باب أمي ده ترورون ترورون، لكن أنا ما فاضية. ما بايره يعني؟ هاي بري. سمح. أنا بدي أعرس هسي، لو عملت كده بعرس قدامك، ده مكالمة واحدة أنا بعرس يا علي. والله ما قلنا لك الا تدفعي كاش، لو دفعتي كاش حسي العريس بي يعني شنو؟ لا ما بدفع، أنا أخسر ليه؟ الراجل ما يخسر فوقي، الراجل ده مزوجني ولا متزوج وأنا؟ هو الله مزوجني؟ يديك. لا الله يديك العريس، لكن انا بس متوقع ما راح تلقي. انت ولا حافظ زي ده، انت لقيت طيب؟ انت ما فطرت شنو تكلمني بعشاء؟ هاي انت ما فطرت ايه ده ولا ايه؟ انا الحمد لله لقيت زمان من 2020. اها هسي جبت كم بيبي؟ بيسحرون. جبت كم جنى؟ بيسحرون. بس حرام ليه؟ نحن بعد نشوف وشهم بس كم؟ والله كان شفتيهم تقولي قمر 14. يا سلام يا اخ متوخعة. عندي ولدي بدك ليه تعرسي لها كم بشرط؟ عندي ولدي بدك ليه تعرسي لها كم بشرط؟ شرطك شنو يا عمك؟ عربية وبيت. انا ما قلت لك انت زول بتاع قروش، انت عمك بتاع قروش. قروش. يعني شنو؟ يعني ما يعني انت ما شاء الله ماشينا، ما اكذب عليك، انت جميلة تستاهلي العريس، بس الناس ما بدروا المغتربات، يعني اكثر الناس ما بيتزوجوا المغتربات. ليه؟ ما ادري والله، بس كده الناس ما يتزوجوا. ايه انا ذاته ما فاضية للرجال السودانيين اللي بيقعدوا بالضله، اعمل لي كسره، اعمل لي ملح كون، اعمل لي ابو كرش ابجاجه يقعد ينوم. ايه انا ذاته ما دايرهم. انا زوله شغالة business بتاعي، بقرا الحمد لله، بقرا فرنسي، بقرا انجليزي، بقرا صيني، بقرا زول ذاته انا فهمتها. يعني خلاص ما في مشكلة، من القى عريس، من القى عريس، بس تصرفيه. اصرفه ليه؟ ابوه انا؟ ابوه ما صرفوه؟ والله والنعم يا صادق. شفت الراجل اللي بيصرفوه ده ما راجل. انا عملت لك follow. Okay وانا هقبل ال follow، لكن يا علي خد في راسك الكلام ده، الراجل يا بنت الحلال ما يسمع علي، ما يسمع علي. المهم بس انت اسم ده انا اديتك له، شيلها هديه وامشي باها، ما مشكلة. الراجل اللي بيصرفوه ده ما راجل. سمعتني؟ لا يا والله الراجل اللي بيصرفوه ده ما راجل، انا والله بشوف الراجل فيه. سلمى الرحال شكرا، ليش ما قعدت تفتحي سلمى؟ خلاص ما في مشكلة، اتشرفت فيك بلاك مون ولا اسمك منو؟ بلاك؟ بلاك مافيا 93. مافيا سعدي. انا هسه جاي اشتغل لكم في السودان، ما في. انت شفت حاجة؟ انت بنجيبك ندخلك جوجك، بعد ذاك حنشوف هتديني ولدك ذاته بلاش والله. انا مافيا، ما بشتغل مافيا والله. انا بجيبك، انت اصبر لي بس، خليني اجي السودان بس. قولي والله. والله بجيب بشغلك، انت ما تحب ال money، انا كمان. لا والله مافيا ما بشتغل. خبيث دي خطيرة، انا ما بشتغل، no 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 where no where. ده شغل رجال يا معلم، ده شغل بتاع رجال المافيا. no no no، ما ابغى. خلاص ما تبغى ما تبغى يا زول، نتلاقى في زمن ببقى. يلا مع السلامة بلال. Thank you so much، يلا bye. الله bye. يكرمك، شكرا شكرا، تشرفت فيك.